التعرض على بيوتهن وأولياء أمورهن وأزواجهن بدعوى الحرية واستقلال وعدم الحاجة إلى الرجال في حياتهن. فعلى النساء المسلمات أن يعين خطر هذه الدعوات عليهن في الدنيا والآخرة. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وحافظوا على بيوتكم واحرصوا عليها أشد الحرص حتى تكون بيوتا سعيدة آمنة مطمئنة. وحافظوا على بيتنا الكبير وهو هذا الوطن السعودي المبارك، وذلك بالسمع والطاعة لولاة أمرنا بالمعروف ولزوم الجماعة وتربية الأسرة على حب هذا البلد وتعريفهم بمكانته في قلوبنا وقلوب المسلمين في كل مكان، وتوقير ولاة الأمور والدعاء لهم، فإن هذه التربية تزيد من ولائهم لقيادتهم وحرصهم على مصالح وطنهم، وتقطع الطريق على من يحاول زرع بذور الفتنة بين الراعي والرعية. والحياة السعيدة في الدين الحق المتمثل في إفراد الله تعالى بالعبادة واجتناب الشرك بدعاء غيره معه، وبلزوم السنة وما كان عليه السلف الصالح، واجتناب البدع والمحدثات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، آمين. وأذل الشرك والمشركين، آمين. ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم وفق ولاة أمورنا وولي أمرنا وولي عهده لهداك، واجعل عملهم في رضاك، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين